البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم راه جيت لكم غير بواحد النصائح، ماشي شي فيديو، ولكن راه فيه استفاده كتستافدي منه. شوفوا معايا هاد الفيديو هذا، راه هاد القفطان هذا والجلابه ديالو مولاتو غادية مسافرة، غدا غادية يعني، وانا يلاه كملتو ساليتو. ملي مشينا لقينا الخياط داير ليها الكمام طوال، دارهم ليها طوال على ايديها، وخا راشم ليها وكل شيء دارهم طوال. وانا ما لقيتش دابا الحل اشنو ندير. ملي بغيت نجمعهم ليها من جهة الكتاف واللاقي لقيتو دايروا ليها ما كاينش بزاف، غادي يجيوها مضيقين، غادي تضطر تولي لبست شي حاجة تحت ولا شي حاجة غادي تفرقعوا. اشنو درت؟ تشاورت مع واحد المعلمة الله يجازيها بخير، وهي اللي وراتني هاد الطريقة. علاش كنصح البنات اللي يلاه تعلموا باش يخدموا مع المعلمات، لانهم كيعطيهم خبره تستافدي منهم. وها شنو وراتني قالت لي غتشدي هذا بحال هكا، غتشديه بحال هكا وتجيبيه بحال هكا كما كندير دابا. غتشدي الثوب غديري ليه هكا، غتنشبيه بحال هكا، شتو معايا بحال هاد الطريقة هادي غتنشبيه، غدوزي عليه من الشب كله. دابا المراة غادية غدا، خاصني ضروري نلقى ليها الحل، ما عنديش كيفاش ندير. المراة طويل عليها الكم بزاف، طويل بزاف. شوفوا معايا غادي نتني بحال هكا وغادي نشب من هنايا، غادي نشبو كله داير بحال هكا ياك. وملي نشبو بحال هكا غادي نوريكم الطريقة الاخرى اللي درت انا. هانتوما سمحوا لي باش نوريكم. دابا ملي نشبتوها كيفاش درت ليه، درت ليه هاد السنينات هادو باش يعتقوا ليا الموقف. شوفوا معايا دابا راه كيبان عادي بحال اللي تحتو شي قفيطين اخر، وها نتوما شحال شايط الثوب الاخر لتحت. غادي نشبو باش نقادو. شوفوا معايا ها هو دابا راه كندير ليه في السنينات، كندير ليه في هاد السنينات هادو تحت من هذا. شوفوا معايا انا بغيت نشارك معكم هاد النصيحة هادي اللي مضطرة بحالي، حيت انا لقيت مشكل دابا ومبقاش ليا الوقت كيفاش غتفصلي وتعاودي الدرس من الاول. خاصني دابا المراة نعطيه ليها اليوم في الليل، اليوم خاصها تشدو حيت غادي غدا ان شاء الله غادي للعمرة، الله يكمل عليها بخير. ايوا هادشي اللي كاين، غادي ندوزو كله بحال هكا، وراه ما غاديش يبان، راه ما فيش، ما كيبانش العيب بزاف، كيبان بحال اللي تحتو شي قفيطين اخر. ها هانتوما كيفاش جا. بغيت نعتق ليها الموقف باش ما نلقاش شي مشكل. ايوا هانتوما معايا، راه فيديو قصير ولكن راه فيه استفاده. هادي راه واحد المعلمة الله يجازيها بخير، كنت كنخدم معاها، هي بقيت كنتعامل معاها في التليفون هكا وانا نستشرها، قلت ليها كاين وها كاين، قالت لي غتشدي وغديري على هاد الطريقة هادي، الله يجازيها بخير. علاش كنصح البنات دابا اللي يلاه كيتعلموا ولا هذا كتبغي تبدا تشد الخدمة راسها وهي ما عندهاش خبره، تستافدوا من المعلمات باش يعطيوكم خبره في الخدمة. شي معلمه تكون خدامه مزيان وكتخدم وكتعرف تخدم باش توريك، تعطيك خبره نتيا، تعطيك خبره وكتعلمي منها، ماشي تنوضي وتبداي تخدمي بوحدك ما كتكونش عندك خبره وتجربه. ايوا هانتوما خوتي، والى فيديو قادم ان شاء الله، ونوجه لكم شي نصيحة اخرى، والى فيديو قادم.